مرحبا بكم في قناتكم Informatique Université. اليوم حبيت ندير méthode de conception تاع ماستر 1 لهذه السنة تاع université بجايه. OK bon، واش راح نديرو في méthode de conception هدايا؟ راح نديرو la partie تاع ال TP. OK، اولا راح نبداو بواش نحتاجو لل TP هذاك. اولا voilà، نحتاج installation Eclipse. OK، نديرو في هذا الفيديو l'installation تاع Eclipse. OK bon، الروابط راح تلقاهم في الوصف في الفيديو. Bon نروحو للرابط هذايا، نديرو هنا download تاع Eclipse. OK، راح نضغطو هنا، راح تظهر هذه النافذه، نديرو enregistrer. OK، راح نستناو حتى يخلص التحميل تاعو. Bon voilà، خلص التحميل، راح نديرو l'installation تاعو. Bon، من هنايا نختارو Eclipse for Java Developer، نديرو install. راح ندير برك create desk، ندير برك voilà create desktop shortcut، وحدو نخليوه هكذا. ندير install ونستناو حتى ينتهي ال installation تاعو. Bon، من هنا نختارو accept. Bon voilà، خلص. راح نديرو منا، نديرو now، راح نشوفو هذا. Voilà، قالك les projets تاعكم تلقاوهم هنا. راح نديرو launch. Voilà، نلقاو هكذا، نشوفو اذا يمشي برك. راح نديرو new Java project. Voilà، يعني مثلا هنا test، next. OK، راح ندير finish، don't create. منا راح ندير new Java class. Name test هكذا، public static void main where finish. OK، تعطينا هكذا، نديرو system dot out dot println. Voilà، نديرو compilation لهذا. OK، هذا هو ال fichier. Voilà، قالك هاي تسمى يمشي Eclipse تاعنا. Bon، نديرو supprimer تاع ال projet هذا، خلاص محتاجوه. Delete project aussi هنا، نديرو OK. Voilà، تسمى درنا اليوم l'installation تاع Eclipse. في المرة الجاية je pense راح نديرو l'installation تاع Papyrus باش نقدروا نديرو les modèles تاعنا تاع méthode conception. OK voilà، واش نقول لكم في النهاية، سلام.